حيته عاش بدني لحيته انا صايب غيته حلب حلب هل حلب وجبه ويصير باقي يكمه بيرم هو ثاني ثاني راح ونساني ذاك اللي ناني وزاد الجرى آه جلطة جتني وغلط بو عبد القادر بركت بو عبد القادر بركت بو عبد القادر بركت بو عبد القادر بركت بو عبد القادر مسمار تقوك بركت بو عبد القادر مسمار تقوك بركت بو عبد القادر طلع معلك في المسمار تقوك بركت بو عبد القادر طلع معلك مسمار بركت بو عبد القادر ادوي مقل اليوم جيت نغنيكم واحد الأغنية ولكن مشينا لها غناش خناوية واش يبقى لي لا راح الغالي ما يحسبي اللي حلو من حالي حتى الدمع ما قدرت وثيني شكون في حالي في الدنيا يبغيني يومي انتي هي المرايا اللي كنشوف راسي فيها أنا راح حبيبي سربيت وفي الشتا والغيص أخويا في خاطر المخزن أسلوب عجبني جذبني كسبني بطيبته ذوقه وحنيته ومصفي نيته وياي شخصيته عجيبة رهيبة ودادية ولا رجاوية؟ ودادية. وهي كتفرجي في الماتش ديال الوداد؟ كنتفرج. ومع من لعبوا الماتش الاخر؟ الريال. الريال؟ اجي مع من كيلعب مودريتش؟ والراجا. والله راه باعوا الشباب هو راه مالك ما حضرتيش الماتش الاخر؟ الراشد والسيدة الحرة ورادين عليك لاخر الزمان. يا الشوان يا نوارة يا الحبيبة يا المنارة يا الشوان يا نوارة يا الحبيبة يا المنارة لغرة لغرة بروحنا نفديك والله علينا شهد مولاي علي بالراشد والسيدة الحرة. شنو كتسنى من واحد مقابلك اختي انتي مستاشة؟ ايه اخويا انا مستاشة وعندي الجلد وكنحسنو وقد براسي عمره ونص عليك كيت كنت اللي عندك اللحية والمستاشة وماشي راجل لا طيشوني العيني رخيتي الشي شي نورمال يا حشد بشينك دونجي وخليهم يهضروا ويجي وعودي اهدي قلبي وقطعيه وقولي تشتالي هاجي بك يا شي مفيش راجل واحدة ست بتخطفه من واحدة ست إلا بمزاجه ومفيش راجل بيسيب واحدة ست ويروح لواحدة ست إلا بمزاجه ومفيش راجل بيفضل ست عن ست واحد ممكن لخا كتبه تما وفقيها لك يعرف ننسي عجرم ولا ما تشعل كالا خائب الله هذا ولا ما دمشي الكالا بها صعب الفقيه كيعرف ننسي عجرم ورانا كان عرف تامية خالي كنبغي نوجه تحيه لخويا ديدي وهو الناس 16 ومن هذا المنبر اخويا ديدي كنقول لك راك موش عدد الماء الضو خويا كتسطيني انت كاين راك انا اخويا الله يعزك بلا حنين ما نسيناك بلا حنين توحشناك انت العزيز انت ظهر يا ناوي انت يتفكر بيا يا دي عمد يا هفيا الدنيا هذيك واش غير وغير جنيه
عندك شي تسوى يا وح المرافق يدز بين الحشوة ولا تصحب شوفك ضروري اي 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 نقولك تي امو نقولك تي كيرو عمري اي لوف يو راني قارع Wait, before you scroll, I just want to let you know, things will get better. If they're still not better, then you're not there yet. غبرتي قلت لك شتك غبرتي كاع ما سولتي فيا ما سولتيك علاش فين ما تسول في الاخر ها ايوا انت اللي ما خداماش جالسه باش تسولي فيا ايوا انا الخروفه اللي كنت تقلب على ما هي الخروفه هي اللي كتقلب على ماما كي دايره لاباس عليك ها بس كي دايره مع الصهد تسمعك شنو ديال قلت لك كي دايره مع الصهد لاباس كاين الصهد كاين الصهد خونا الشمس على نتوما ما عندكمش الصهد قافو على حبك صدق قافو عشق لك عيشك جاهل وريدك بس لي وحدك تبقى بالقلب وقلبي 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 وكشفي وقلبي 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 Your love, was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on. I love you, Ken. بحبك Ken. أول حاجة الوليدة. تاني حاجة الرازة. ثالث حاجة غنجي. عجبك انت يا حماق انت يلي هبلوك وشنو باقي فراسي معناه وعطيتك عمره شديتي العكس معايا وقريتي لي شي قراية ما بقيتي تنعسي حدايا مو بالخلي ضربوك ناس انا اللهف وسيفي ردا لا نزرون مرة نسكر النهار زقين وقاني تزلم انا بعدا مابقاوش كيتفاهموا ليا بعض البنات اللي كيقول لهم صاحبهم بسلامه واللي كيمشيو يخليهم كيبقاو يبكيو واللي الكل ما يناسوش والنعمه ما تدوش ليهم وثلاث ايام ما ياكلوش ولا تقدر تبقى شهر كاع واللي مصلي عون وقال لك بسلامه قول لي الماء والشطه باش نلقى واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون لات الصحبة ضرهم مشي عندك شي تسوى يا وح الورا فهم يدز بين الحشوة ولات الصحبة اليوم صواري قيتو تجمعوا الفيقورات جاك دالة سالة تجيبوا الفيدورات سدوا داك الباب خرجوا المينورات كاس ما دو طاف ما لا ديكولات
عارف والو ماشي انا عندي اليبي انت ما عارف اوسيبي دي ما اوليبي شو امين قول لهم شو طارق عندي وامين وي او ماي جاد نعطي عمري نزيدوا عينيا ماشي خساره فيه هو الحب شكون لي زلي داك الشكي في الثلاجه الا كانت انا ما نعطيكش سكيده عرفيك غرامي سرنيت عارفو معك ضيا ديامي قدرك ماكش نعرفو ايامي معاك شي العائله اللي ما تهزش بيك ما عندي من ندير بها ما عنديش من ندير بها العائله اللي ما توقفش بجنبك وانت محتاجها ما عندي من ندير بها العائله ملي نطيح انا في المشكل وما توقفش حدايا وما نلقاهمش حدايا ما عندي اللي قال حبك يكذب عليك انقهتونا ببغيني نبغيك في الاخر تقولوا تحت ما يستاهل